سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم كيكه ديال التفاح بنينه واقتصاديه. دابا نخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. عندي هنايا 3 البيضات، ولا كان كبير ديروا غير 2. غادي نحتاجوا قبصه ديال الملح، كاس ديال الحليب انا درتو بارد، نص كاس ديال الزيت النباتيه، نص كاس ديال سنيده، 2 خمارات حمر اولا خميره الحلويات، وفاني. عندي هنا 2 تفاحات و2 كيسان ديال الدقيق الابيض. كنجيب واحد البول بحال هذا وغادي نقوم بوضع البيض ديالنا. دابا غادي نضيفو الفاني، غادي نضيفو قبصه من الملح ونص كاس ديال السنيده. كنحرك هاد المكونات هادو. دابا كنضيفو الزيت النباتيه والحليب، كنحركوهم مزيان بهذا الشكل. كما شفتوا انا محتاجيش الخلاط الكهربائي نهائيا. ودابا في هذه المرحله ملي خلطنا العناصر مزيان غادي نضيفوا الخميره الحلويات ديالنا على الدقيق، وغادي نضيفوهم تدريجيا في الخليط ديالنا. وهانتوما كما كتشوفوا هذه هي النتيجه فاش خلطنا جميع العناصر. والخليط ديالكم خصو يجي خفيف باش يجي مفشفش. وفي هذه المرحله غادي ندوزو للتفاح. ونصيحه البنات، الا عندكم تفاح كبير ديروا غير وحده. كما كتشوفوا كنقطعوا على 4، وعلى حسب الرغبه ديالكم واش تحيدوا له القشور ولا لا. كنحيدوا ليه الجذور طبعا، ولكن القشور كيبقى اختياري، داكشي على حسب الرغبه ديالكم نتوما. في هذه المرحله كنجيبوا واحد المول كنوضعوا فيه ورق المطبخ. انا ما درت فيه لا زبده لا دقيق، كنخليوه غير هكاك وكنوضعوا فيه الخليط. ها نتوما ودابا كنوضعوا جانبا وكندوزو التقطاع ديال التفاح. انا كما كتشوفوا معايا درت التفاح بالقشور ديالو. ها نتوما راه خصو يجي رقيق باش ما يهبطش لكم في الخليط، يبقى الفوق. كنقطعوه بهذا الشكل هذا حتى كنساليوه. وفاش سالينا من التقطاع ديال التفاح كندوزو باش نزينو به الخليط ديالنا. انا غنزينو على هذا الشكل اللي غادي تلاحظوا معايا. وانتم تقدروا تزينوه وتقدروا ديروا الكميه اللي بغيتو نتوما، داكشي على حسب الرغبه ديالكم. وحاجه اخرى، انا رشات لي التفاح، درت 2 تفاحات صغيورين وها نتوما كتشوفوا رشات لي 4. ودابا فاش كنساليو وضع التفاح على الخليط ديالنا غادي ندخلوه من الفران على درجه حراره 180 على الاسفل والاعلى لمده 45 دقيقه بحال هكاك. وها هو الشكل ديال الكيكه ديالنا ملي خرجناها من الفرن. ها نتوما هذا هو الشكل ديالها. وكما كتلاحظوا انا اختاريت نزينها بالعسل. نتوما تقدروا ديروا المربى ديال المشماش اللي غادي يعطي واحد نظره زوينه للكيكه ديالنا. كنزينوها كلها. وها نتوما كما كتشوفوا راه الشكل ديالها رائع، وحتى المذاق ديالها ما نعاودش لكم، ما تشبعوش منها. ودابا غادي نقطعها معكم باش تشوفوا كيف جات. راه كتجي مفشفشه وهائله البنات. ها نتوما هو الطرف اللي قطعت معكم، راه كتجي رائعه وبنينه بزاف.
نتمنىكم تجربوها وتقولوا لي في الكومنتير كي جاتكم. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا بلايك واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بصحه وراحه وبسلامه عليكم.